هوب، اليوم جوي رح تعلمنا كيف نعمل string art. صح، اهم شيء لازم نعمله هو انه يكون معنا string. صح، اكيد نحن بحاجة لحبل او خيط عنا بالبيت موجود، بس اهم شيء انه نتبع التعليمات، لانه اذا ما اتبعنا التعليمات معقول ما يطلع الشكل اللي بدنا اياه. بعتقد انه فينا نرتجل، يعني نعمل حيلا شيء. صح، فيك ترتجل الا بال pattern تبع الخيط، والا ما رح تطلع حلوة. كرمال هيك لازم نبلش نرقمهم. ضروري؟ جوي جوي، ما بعرف شو صار، بس في شيء بحساباتك غلط. لل craft اليوم نحن بحاجة لكرتون، puncher، مقص، pipe cleaners، قلم رصاص، وختان. حتى نعمل هيدا الشكل رح نكون عم نستعمل كرتونة فاضية ونقص كرتونة على شكل مربع، بعدين بنرجع بنبرمها. هلا ما بهم من اي طرف بنبلش، فينا نبلش من حيلا زاوية من الزوايا، واهم شيء نكون عم نكتب على الميري اللي نحن بدنا اياها تكون القفا، واهم شيء نمشي على ال pattern. رح نستعمل وحدة من ال pipe cleaners وناخد شقفة منها نستعملها كإبرة، هي رح تساعدنا انه نفوت الخيط من ميل لميل بسهولة. رح نبلش من رقم 1 ونمشي على ال pattern يلي قالت عنه جوي، ولما نفوت الإبرة من فوق بنظهرها من تحت، نرجع بنفوت من تحت. وهيك بيصير عنا الشكل إذا تبعنا هيدا ال pattern. وبالآخر بنعقدها.